واش رايك في الدبلوماسية تاع الجزائر؟ غاية. الدولي. غاية 9 على 10. هايلة. هايلة. ولا غير صار بها عمي تبون، ولا غير عمي تبون. الدبلوماسية ما شاء الله. ماشي غير الدبلوماسية، كل شيء. الدبلوماسية، تحلية مياه البحر، القطارات، صناعة الزيت، صناعة السكر، صناعة السيارات. السي عبد المجيد الرجل المناسب في المكان المناسب. شوف غير امريكا برك ما بغاش، شفت ما جبدت روحها، ما بغاتش تقول انا هنا، ما بغاتش تقول. لا لا صافي، الميريكان عندكم عامين غادي توليو انتم تشدوا الفيتو، غتوليو مع الميريكان شادين معاهم الفيتو، عندكم عامين الخدمة. شوف غير بقاو هكا، بقاو مزيرين وخرجوا عينيكم وعطاف وسميتو، غتوصلوا عامين غتشدوا الفيتو، غتوليو في مجلس الامن الدول الدائمة. واش راهي دير الجزائر في طريق النجاح، طريق صحيح، طريق صحيح. لا صافي، شوف انا قلت لك عامين غادي تجيبوا الربحه. يا ترى يا ترى يا ترى يا ترى يا ترى. الحمد لله الحسين راني غاية الحمد لله. يا ترى يا حبيبي القهوة. شكرا حسن فكرتيني. السلام عليكم. شكرا حسن. السلام عليكم. وعليكم السلام، اهلا الروسي، واش اخبارك؟ هذيك الكتابة هذيك الكتابة نتاع الروس ولا نتاع اليونان ولا نتاع بلغاريا؟ الروس تاع صافي الحمد لله. عندك مشكل ديال connexion اخي الروس؟ سي سعيد. Oui خير روسيا، مرحبا. مرحبا بك، واش راك؟ ça va صحة لاباس؟ الحمد لله با روسيا، الله يحفظك الله يكبر بك. والله غير الحمد لله. كيف راكم مع رمضان؟ تعادل الحمد لله. 6 على 10. 6 على 10. وكي وراه رمضان خصو يغلبك، الا ما غلبكش راه ما كتصومش. لا لا رمضان يجي ويروح، حنا لا نروحو ما نعدوش نولو. ايوا حنا ما قلناش غيبقى، حنا قلنا راه يجي ويروح. كنقول لك انا دابا رمضان راه دار باش يغلبك، باش تحس بالجوع، باش تحس بالفقير، باش تحس بهذاك اللي ما كياكلش. واش رايك في الدبلوماسية تاع الجزائر؟ غاية الدولي. غاية 9 على 10. هايلة هايلة. شوف بقات غير امريكا برك ما بغاش، شفت ما جبدت روحها، ما بغاتش تقول رانا هنا، ما بغاتش تقول. لا لا صافي، الميريكان عندكم عامين غادي توليو انتم تشدوا الفيتو، غتوليو مع الميريكان شادين معاهم الفيتو، عندكم عامين الخدمة. شوف غير بقاو هكا، بقاو مزيرين وخرجوا عينيكم وعطاف وسميتو، غتوصلوا عامين غتشدوا الفيتو، غتوليو في مجلس الامن الدول الدائمة. ولا غير صار بها عمي تبون، ولا غير عمي تبون. لا. الدبلوماسية ما شاء الله. ماشي غير الدبلوماسية، كل شيء. الدبلوماسية، تحلية مياه البحر، القطارات، صناعة الزيت، صناعة السكر، صناعة السيارات. السي عبد المجيد الرجل المناسب في المكان المناسب. صح حبيت نسقسيك برك، بصح انتوما من ذاك السي سعيد، شفت كي نديرو حاجة مليحة شفت ما يعجبكش الحال تحب تطنز عليها، علاش؟ لا صافي انا ما بقيتش غادي نبقى نطنز مرة اخرى، ما كاين غير الاعترافات الحقيقية الي السي عبد المجيد. لا لا يا دوك نهضروا هضره تاع شوت سوا. الجزائر راهي دير في خدمتها سوا، ما راناش شوت كيما نقولوا حاجة اللي نديروها حاجة مليحة شوت انت تكون contre ها، علاش ما لباليش؟ كنا راك تدافع على بلادك، حنا normal ما قلنا والو، بصح حنا رانا نديرو في خدمة سوا كما يقولوا. الحمد لله. شنو هي سوا؟ زعما خدمة واعرة، زعما خدمة زوينة، شنو هي سوا؟ زعما دوكا دوكا. كيفاش؟ شنو هي سوا؟ كيما نقولوا حنايا رانا شوت، رانا في العمل سوا، كيما نقولوا واش راهي دير الجزائر، راهي في طريق النجاح. الطريق الصحيح. الطريق الصحيح. لا صافي، راه شوف انا قلت لك عامين غادي تجيبوا الربحه. والله غنربحوا باذن الله. ربي ان شاء الله، ان شاء الله غتجيبوا الربحه. وما قوب عليكم ما شاء الله كش ما ديروا. لا لا، حنا ما خصناش الربحه، لا حنا نجيبوا التعادل، لا التعادل بركة. كاش ما ديروا، كاش ما. ما نقدوش حنا، ما نقدوش حنا، ما نقدوش حنا، واش نقدو؟ حنا ما نقدوش على مجلس الامن. عندكم غير بوريطه برك، هذا ما كان بوريطه ما دار والو. حنا المغرب ما كان والو. حنا رانا نخدموا في بلاصتو، انا راني نخدم في بلاصتو في تيك توك ومنار سليمي وامازيغيه. والله يا الدولة تاعكم والله غير يتبع. شو انت راك تدافع عليها برك، انت اللي راك خارج. هي راهي شوف مسكينه. صافي انا صافي، انا حطيت، انا بعد حماري صافي. تقولوا بعد حماري. ماهوش يقيسوا لك شوية دراهم والو. ما كاينش لا دراهم لا والو، ما كان المغرب ما كفيه، لا ما فيه والو كاع. علاش؟ بني صهيون داوهم. ها؟ بني صهيون داوهم ولا كيفاش؟ لا ما كاينش من ال départ، ما كاينش من ال départ. كيف بحال انتم عندكم الفلوس تبارك الله، انتم فلوسكم. كلامك كبير، كنت نتبع في المناطق قبائل تاعكم. نص خرج واحد من اصول اسرائيل، شفت يهودية، قال لهم هذه منطقة تاعنا كاع. انا شفت واحد الفرنساويه عاود جات الوهران قالت لهم هذه المنطقة نتاعنا. تاع لا، هذه رانا نشوفوا فيها، هذه ما كاش اللي ما شافهاش. انت وبالك انت شفتها. هي حتى هذه انا ما شفتهاش الفرنسية اللي قالت لهم منطقة، هذا ما شفتهاش. في وهران جات قالت لهم بغينا العمارات نتاع بانا، واحد الصف نتاع العمارات شارع كامل. انا والله غير انصح، هذه كاينه منها تاع اسرائيل، بصح اسبانيول دات، اسرائيل دات، او داو لكم كاع البلاد، او ديروا شوية قلب كما نقولوا، ديروا شوية حركة. لا شوية، اسمعني يا الروسيا، دابا نقولوا حنا اسبانيا دات، اسبانيا راه دولة كبيرة اسبانيا. ولكن نتوما راه داركم بوليزاريو داير لكم بلاد. لا لا، بوليزاريو عندهم بوليزاريو الصحراء تاعهم، حبيت ولا كرهت. لا لا، فين كاينين دابا؟ فين كاين بوليزاريو؟ ما كاينش منها تاعي في تندوف، ومعليش وكاين في تندوف. كنت ما في تندوف، كنت ما في تندوف. بصح حنا ندافعوا، عندها حق. روسيا وروسيا وروسيا وروسيا. معليش، اسمح لي، كلامك كبير، كي راك تهضر على تندوف، تهضر على الصحراء الغربية، الصحراء الغربية على غير حنا رانا معاها. لا ما نهضرش على الغربية ولا الشرقية، نهضر لك على تندوف شكون فيها، واش دانا حنا شي غربية؟ حنا تندوف شكون فيها دابا شكون كاين في تندوف؟ واش كاين normal الشعب تاعنا اللي كاين في تندوف normal عادي. ما كاينش تندوف لها normal عادي. ما كاينش مخيمات العيون، مخيمات الدخلة، مخيمات الرابوني. ما كاش. ما كاش منها. غلط السي سعيد، غلط غلط غلط. راني غلط؟ ولا غير غلط السي سعيد. الحكومة تاع في رمضان. الحكومة تاع بوليزاريو عندهم الوزراء. معليش، الحكومة تاع البوليزاريو عندهم الوزراء. كم دوله كما نقولوا كم دولة دفعت راهي مستعرفه بالصحراء الغربية؟ كم شحال من دولة؟ يا والموضوع ديالي هو تندوف، واش عندهم الحكومة ولا ما عندهم؟ معليش كلام كبير، جاوبني على حساب عقلي انا. ودابا انت اللي جاوبني على حساب عقلي، انا اللي عقلي غادي، انا اللي غيدير لي الفريق. الله يهديك روسيا، الله يحفظك. انت ناس ملاح، الله يعمر راس العام، محترم مربي. الله يحفظك، شكرا. الله يكبر، شكرا الله العظيم، الله يرحم لك الوالدين. قول لي الحكومة ديال بوليزاريو كاينه في تندوف؟ ما كاش في تندوف. وفين كاين وزير التعليم نتاع البوليزاريو؟ ما كانش. ما كاينش وزير التعليم؟ ما كانش. ما كاينش كاع. راهم يوجدوا في روحهم. عاد كيوجدوا، وانا كنتفرج في التلفازه نتاعتكم، كل مرة يقولوا لهم وزيره ديال الفلاحة، وزيره ديال الصناعة التقليدية، حضر وزير كذا. سي بصح انتم راكم شو ما نقولوا كاين الوزارة ماشي ما كاش، mais شو باغيين يسترجعوا الصحراء تاعهم. شوف داك الشيء اللي كيبغيو هما، راه كل واحد كيبغي. انا دابا انا عرفتي شنو باغي؟ انا باغي تكون عندي فيلا وربعه نتاع الكاتكاتات والبورش، ولكن واش قادر نديرها؟ ما غنقدرش. صح انت انسان زين، انت انسان الفرق بين زين. شي واحد باغي كيحلم والواقع. الواقع دوك الوزراء راه عندكم في تندوف. معليش، معليش، الوزارة راهم عندنا في تندوف، بصح قلت لك جاوبني على السؤال تاعي انت تتهرب. ليش غنجاوبك دابا؟ انت اعترفتي بان البوليساريو راه مستعمرينكم في معليش. مصيبه. معليش، راه مستعمركم وتقول لي انت اسبانيا. معليش، جاوبني، كان شحال من دولة تعترف بالصحراء الغربية؟ الجزائر. جاوبني. الجزائر بوحدها، الجزائر بوحدها. ما كاش، اوه، الجزائر وحدها ما كاش من هذه. والله إذا إلا الجزائر مستحيل. بوحدها. كاين 60 دولة اللي معترفة بالصحراء الغربية. فين؟ روح جيب لي راجع. سفير، جيب لي سفير واحد ديال الصحراء الغربية في تونس. جيب لي السفير نتاع البوليساريو في تونس. تونس كاين يا حيلة، تونس هيك استقبلوا قيس واسمه السعيد. واش شنو قيس السعيد استقبلوا. يا روسيا، واش عرفت شنو، واش كتعرف شنو هي تعترف؟ يعني عندك سفير. عرفتي شنو هو الاعتراف؟ ما عرفتش شنو هو الاعتراف. الاعتراف هو دير سفير. جيب لي السفير نتاع البوليساريو في تونس. كاين. جبت كاين، وحتى في موريتانيا كاين. كاين في موريتانيا، وان شاء الله موريتانيا راهي معنا دوكا خلاص تخلات عليكم. وسير سير اخي روسيا، تسحرتي ولا مازال؟ بارك الله فيك وشكرا والله يحفظك ربي يعيش، ما تقلقش برك غادي نقصر. لا والله ماني مقلق الحبيب، مرحبا مرحبا، الناس اللي مربيه محترمه مرحبا بها، والله العظيم مرحبا بك. هذه غير باش يعرف الخانة روسيا ويعرفوا خوتي الجزائريين شي حقائق ما كيقولوها لهمش في التلفازه نتاعتهم، وكنهضر بشوية بلا ما نحشي الهضرة بلا والو. الاعتراف بالبوليزاريو يعني خص يكون عندك سفير، هادو هما المعترفين. نهار اللي يهضر معاكم شي واحد يقول لكم راه 60 دولة معترفة، قول له جيب لي السفراء، العدد نتاع السفراء. انا ما عرفتش العدد شحال، ولكن كنظن شي 4 ولا 5 في العالم كامل، منها الجزائر. انا ما عمر زعما قلبت، ولكن لك الا كان شي واحد عارف شحال ديال السفراء اللي كاينه معينة عند الدول من ديال البوليزاريو، قولوا لنا شحال. 4، 2، لا لا، بغيت شي واحد غادي نسمع، خصني شي واحد يكون طالع الملف، شي واحد من الاخوان اللي 4. الزاحلوس قال لك 4. لا يهمنا اللي الرجل، لا لا يهم ان الجزائريين يعرفوا، اما حنا راه حنا لا يهمنا. عندك الحق، يهم ان الجزائري يعرف هذه القضية نتاع اعتراف البوليزاريو. جمال قال لك 20. شكون هذا 20؟ قال 30 قبيلة، قال 20، دابا قال 30. يا ودي اخي جمال، غير تلقى الدال مع الجيم عرفوا سميتو عليه. واخا غادي نمشيو ابن عمي دابا الى شكون يطلع معنا. نشوفوا هاد السمية هادي كاع بوحدها.